Bonjour les amis, comment allez-vous? J'espère que nous gars en forme, gars bien. Alors, une recette le roulé. C'est une recette découverte récemment. هايلة, vous allez voir, c'est la meilleure. Donc, نديرها لكم هاد الخطرة و à chaque fois نوع فيها وزيد comme d'autres recettes à base de ce biscuit. Tellement هايل. وتاني حبيت نوريكم une astuce تاني qui m'a sauvé la vie. هي la ganache sans crème fraîche. Place la crème fraîche ديروا الحليب. باسكو دايما نحب ندير لا غاناش ومن بعد ما كاش لا كريم فريش لازم نشري تو الوغ بلا حليب vous allez voir pour garnir vos gâteaux pour décorer تخرج هايله. نبدا لكم بلا غاناش. هنا نسحق 300 غرام de chocolat noir. J'insiste sur le chocolat noir parce que chocolat au lait يتبدلوا des mesures ou chocolat blanc تانيك. alors انا نعطيكم تاع chocolat noir. 300 غرام de chocolat noir نديرو في البا ماري. شو هنا درنا une casserole من تحت ودرت un récipient درت فيه chocolat. de préférence le récipient ما يقيش الماء اللي في لا كاسرول juste يسخن ونزيدوا له 100 غرام de lait يدوب غير بالعقل وبا ماري. et voilà شوف كيفاش داب. دوكا راح نزيدوا له 100 غرام de beurre كيف اخلوه يدوب. et voilà شوف كيفاش جات الشوكولا bien brillante هايله. alors هنا واش ديروا خلوها تبرد à température ambiante ومن بعد حطوها 5 minutes frigidaire. بردت لنا الشوكولا. شوفوا لا كونسيستانس نسحقوها ما تدخلهاش تبرد بزاف سينتو يكون trop dur. لازم تكون هكا لا كونسيستانس. ومن بعد on va la monter بالباتور. et voilà لا كملنا لا غاناش تاعنا. شوفوا لا كونسيستانس هايله. هنا نوريكم جو في لا ديباراسي في لا بوش ا دوي وشوفوا كيفاش الشوكولا تخرج فاسيلمون. elle est modelable. كي ديروا لي دوي تبدلوهم يخرج لو موتيف. فريمون سي اون بون ريسيت. اللي ما عندوش لا كريم فريش كي يحب يدير لا غاناش تقدروا ميم ديروا بها لا غارنيتور تاع لي ماكارون و لي كوب كيك. دوكا كملنا هاد لا ريسيت. دوكا لا ريسيت تاع لو بيسكوي رولي. هنا نسحقوا 6 œufs. on va séparer les blancs des jaunes. un récipient نحطوا فيه les jaunes والاخر نحطوا فيه les blancs. on va monter les blancs en neige. كي يبداو يطلعوا شويه نزيدوا لهم 90 غرام de sucre. السكر ما تزيدوهش d'un coup زيدوه en plusieurs fois كي شغل راكم ديروا une meringue. فوالا ومن بعد حتى ما تحبسوش حتى وين لا كونسيستانس تجي bien سيري شغل يحكم روحو ويجيكم هذاك لو بتي باك دوازو. دوكا في الريسيبيون تاع لي جون نخلطوا لهم 70 غرام دو سكر. نطلعوهم بيان حتى لو ميلانج بلانشي ان بو ويلي موسو. وبعد نديروا لا فاني وبعد نزيدوا 25 غرام دو. دوك تشوفوا هذه سي اون ريسيت فريمون ماشي موافقه ندير هاد لا ريسيت فريمون هايله. ومن بعد هنايا واش ديروا هنا نزيدوا النص تاع لا كونتيتي تاع لي بلون اللي طلعناهم تاع لا مورانغ اللي وجدناها. ما نديروهاش كاع ديروا لا مواتي. نخلطوا غير بالعقل دو با فيغ لو هو باش ما يحبط لكمش لا موس غير بالعقل. فوالا ومن بعد هنا نزيدوا 120 غرام دو فارين ولا فارين نديروا لها une cuillère à café de levure chimique. هنا لا فارين il faut la tamiser quand vous la versez في لا بريباراسيون تاعكم. ما ديروهاش d'un coup en plusieurs fois ونخلطوا كيف du bas vers le haut باش ما تحبط لكمش لا موس. ومن بعد هنا نزيدوا l'autre quantité تاع لي بلون en neige. ياك درنا نص مقبل دوكا نديروا لا دوزيام مواتي. خلطوا غير بالعقل. فوالا ومن بعد لا ديرنيير ايتاب كاع ايديك نزيدوا 60 غرام دويل زيت كيف نخلطوا du bas vers le haut باش ما يحبطناش la préparation. et voilà هنا le four تاعكم il faut le préchauffer à 180 degrés. دوكا نفرغوا la préparation تاعنا في un moule rectangulaire نقولوا 40 de longueur ou 30 de largeur. ديروا bien sûr papier sulfurisé. انا زدت له زبده. on lisse bien le dessus ونحطوا في le four pendant نقولوا 20 minutes مع السو حتى يوليكم دوري. ماشي بزاف دوريه غير يوليكم شويه بران حبسوا باسكو كي يطيب بزاف vous ne pouvez pas le rouler ومن بعد. et voilà après le temps de cuisson le gâteau جا extra جا moelleux طري هايل. هنا خديت بابي سولفوريزي درت له شويه زيت من الفوق باش كي نقلب عليه لو بيسكوي ما يلصقليش. نقطعوا لي كونتور باش يجينا شباب ومن بعد نحطوه في هذاك البابي سولفوريزي اللي درنا له شويه زيت ونحو له دوسو. نتوما تقدروا ديروا واحد كبير. انا قسمته. alors هنا واش نديروا une extrémité نقطعوه en biais وفي هاد الجهه que vous allez rouler تبداو بها هنا نديروا des incisions 3 incisions. voilà ومن بعد هنا نغارني. نتوما حبيتو ديروا لا كونفيتور حبيتو ديروا لا شانتيي كيما حبيتو. انا حندير لكم لا غاناش اللي وجدتها فوالا باش تشوفوا ميم طون لا كونسيستانس كيفاش جات. اون ايطال بيان ومن بعد نغول غير بالعقل. اي فوالا لو بيسكي واجد. دوكا نتوما كي تحبوا تقطعوه ولا تحبوا حطوه شويه في فريجيدير باش يحكم روحو. فوالا هنا مورك حطيتو في فريجيدير 5 minutes. دوكا جو في لو غلاسي تانيك بالشوكولا غاناش. اي فوالا انا كملنا لا ريسيت. دوكا نتوما تحبوا vous le présenter comme ça ولا تزيدوا له شويه كاكاو من الفوق
ولا بون تحبوا تقطعوه انا دوكا قطعته. شوف واش جا تري تري مور. سيوها قولوا لي في لي كومونتير واش حاجه سول حاجه يفو تعسوا لا كويسون، ما تخلوش يتحرق لكم من تحت، غير بالعقل حطوه في الوسط 180 وعسوه. انا قلت لكم سي با لا ديرنيير فوا جو بوبلي سيت ريسيت باسكو حنعاود نسيها بلا كونفيتور بدوطخ غارنيتور باش نوريكم انكور ميو كيفاش خرج. جيسبر عجبتكم لا ريسيت تاع اليوم. اذا عجبتكم un petit like ou إذا حبيتوا d'autres recettes mentionnez-le moi في les commentaires. حبيت نقول un grand merci les habitués دايما ils m'encouragent في les commentaires. Merci beaucoup. On recommence là dans une autre vidéo. Au revoir les amis.